لحظة شباب، اربع بي امات اجن. والله يا شباب وقف واحد من عندهم. مرسيدسات اثنين منا وبيامات اثنين منا سود. صاعدين بالسيارات، شعرهم اسود وعندهم لحايا سود، اكيد اتراك. لا على بختك، كفيلك الله قلبها محل مال قصابه، محل مال قصابه تنقلب هنا مع الاسف عليك. ولا كان ابن الناصريه، شو تكتب هيك بالتعليق؟